عسلامة مسيو. عسلامة. قدم لنا روحك. محمد علي بن محمد. مرحبا بك مسيو حذينا. بنتي عايشك، تفضل. اخترنا باش نحكيو اليوم على أغلبية التوانسة. هل صحيح أنه شطر الشهرية ماشية في شرب الخمر والتدخين؟ صحيح صحيح، برشا برشا توانسة. أنا نخدم في ال port مثال، عندنا 2000 خدام، فيهم على الأقل 1500 يشربوا يوميا. فلوس كل ماشية في الشراب. port حلق الواد؟ port خيستام وحده هي حلق الواد ورادس، نخدموا في اللابرات الكل. معظم الفلوس ماشية غالية صحيح، ومش الكل، فما ما نقولوش برشا، فما كعبات ناس تزازي في عائلتها ما عندهاش الزايد، ما عندهاش حكاية الخمرة واحد، اما الاغلبية عندهم الخمر، يعني معظم الفلوس ماشية في الشراب. هذم حاجتين مسيو ديما يغليو في تونس. في مادام الحاكم يقول لك هذا فقير ما عندوش يسكر كل يوم، برا غلي، فماش ما تنقص نقولوا ال quantité هذيك هي، الحاكم يلزمو يزيد وماشي ويزيد في الدخان والشراب لين تتقضى جملة، تولي على الاقل كعبات يبقاو، خاطر زاد مش من المعقول. انا نعرف عباد والله كذا كنت كبير، نعرف عباد يخلص لك في مليون يخلي في صغار ويمشي يسكر، ومن بعد كي تخنق يمشي يتسلف ويمشي عليه. يعني انت كنت تنجم تعدي روحك مسطور وواحد، هذا هو، فهمني؟ كاو بنتي ايش عندي ما نقول لك، هذا هو، وربي يتوب على خلق ربي. نحكيو على نسبة العباد اللي تشرب الخمر في تونس قداش؟ تونس اش فيها رجال تونس؟ فما 7 ملايين 5 ملايين، فيهم 80% يشرب، لا باس عليهم، يشربوا فقراء، يشربوا des cadres، يشربوا خدامه، يشربوا، فيهم تقريبا 90% يشرب، قليل ما يشربش، اكثر فيها حتى الجوامع اللي يصليوا كعبات. يعني معناها شهريته كي ياخوها ينحي جزء منها ميزانية الخمر. كان لازم ينحي حاجة كبيرة منها. تجي تكلمه يقول لك مزنزن، انا مخنوق، انا مخنوق. كيفاش الانسان ينجم يشرب الخمر ويمشي من غدوه يخدم؟ لا عادي هكاك ينجم، خاطر كي اللي يسكر فيها انا بيدي كنت منه، يسكر يطير عليه النوم الصباح بكري يولي خدام يمشي يخدم على روحه، فهمني؟ هذه بالنسبة للخدمة. اما نحن المشكلة نتاعنا مشكلة فلوس، ساعات واحد يوصل ينقص من الماكلة نتاع داره ولا حتى كراه، حتى مازال نهار 5 ونحن اليوم 20، مازالوا جمعتين يرحم ربي، يمشي يسكر بهم ويخليهم في كلمة يرحم ربي، يجي الكرا وما يخلص الكرا، ويجي العطار وما يخلص العطار، ومن بعد يلقى روحه مبقى. وحتى كي يمشي يتسلف ديما مخه في الشرب، فهمتني؟ انت مسيو معناها كانت عندك تجربه نتاع شرب خمر وتجاوزتها؟ كنت كل يوم نشرب. ادمان يعني؟ والله لا، انا بحكم نخدم في ال port كل شيء مسيب غادي واللي علمني. من بعد شديت ثنيتي وحدي وحدي، خاطر فلوس يا ما فلوس ماشي. يعني المحيط وقت اللي انت تخدم في ال port يعني المحيط نتاعك كلهم يشربوا؟ شراب، شراب من البر، شراب في les shops، شراب في البابور، منين تمشي يا بنيت عمي شبيه كلها شراب، يعني وين تمشي باش تلقى الشراب. كيفاش اثر عليك شرب الخمر في الوقت هذاك على عائلتك مثلا او على المجتمع؟ انا صغير بنتي، يعني وقت صغير، اما كي كبرت وعيد جيت نشوف نلقاها فلوس يا ما فلوس، ساعات مثال حتى توا تحتي 500 دينار، برا نمشي نعمل نقول نعمل كعبات، تمشي تعمل كعبات باش تحط 150 200، وقتاش تحسهم كي تفيق من غدوه عندي 500 وين نلقى 100,000 يا ربي وين 400، تراجع روحك ماكش باش تلقاه، خاطر علاش جيت تحسب انت مشيت تشرب. والبوابه نتاع الشرب تحل برشا فساد. واللي البوعيله خويا تاثر على سلوك شخص ولا لا؟ شرب الخمر يعني. بالطبيعة الشراب يردك تتصرف. تشوف فيها ساعة ساعة الشراب تجيك مشكلة. ساعات تجيك مشكلة بنتي من الشراب. ساعات تبدا تشرب انت حتى نضيف من مشكلتك تعمل زنزينه وتروح، يجيك يتلكش عليك واحد حشاك خرده، فهمت؟ ساعات انت بيدك مثال تصير لك نبذه تنطق، تبدا انت جاي مغلغل باش عندك اهم حاشا بنتي سامحني في الكلمة، وتصير لك فازة سينطق تغزر انت الشراب وين يوصلك، ساعات يوصلك تعمل مشكلة. يعني انت بخلاف انه حرام ومضر صحيا. يا حرام من جميع النواحي ومحرم جملي وصحيا وماديا، يعني خسارة 1000%، يمينك يسارك خسارة. مادام حرام اكيد في برشا اضرار. طبيعة مضرة بنتي، مضرة في صحتك قبل كل شيء، مضرة في فلوسك، مضرة حتى في احترامك مع العباد. فما شكون مثال تو انا كبير في العمر يجي مثال انت بنتي جارتي تقدرني وبالقدر كي تشوفني كل يوم مروح. تلوح وباله، حتى الاحترام يقل هكا ولا. كل شو عمي نقدر فيه، عمي نظيف مش هكا، حتى الاحترام يتنحى والقدر يتنحى. هذا هو. بعد قداش تجاوزتها مسيو؟ ضربت يمكن عامين ونص، وما نكذبش عليك صارت لي برشا مشاكل. جيت نشوف نلقى روحي نعمل في مشاكل انا ساحي ما نعملهاش. نبدا شاد بلاصتي، نمشي نعمل قهوه، نمشي ندور، ما نعملش الشيء هذا. كي نسكر نعمل فيه. هاي نحي عليك. باش حسيته اثر عليك يعني؟ يا بنتي على ماديا ومشاكل وفي كل شيء. صحيا كيفاش اثر عليك؟ صحيا اصلا ما عادش يخليك تاكل، يكذب عليك، خاطر باش تشرب راهو دخان وقهوة يحلو مع الشرب، هذوما يحلو تكون تتكيف بك. دخان وقهوة وخمر مع بعضهم. هاو شنية تحط صحين غله تعمل التنش. شبيك يا بنت عمي، راهو باكو نتكيفوا نهار كامل، تمشي تشرب 4 5 سوايع تكيف زباكوات. كي بالطبيعة هذوك مخزن، تفيق الصباح قرجومتك ما عادش نجم تتكلم به. الدخان. الدخان والماكله، انت الايامات هذيك تشدها كل يوم كل يوم، شهر شهرين كل يوم، حتى ميزانك ينقص، حتى الماكلة تتسقى ما عادش تنجم تاكل، يحطوا لك الدار باش تاكل مخك لبرا، لا تو ناكل برا، وتمشي لبرا راك ما تاكلش وباش تمشي تشرب. كي تنعي والله رجعت فيها الروح، ترجع وليت ناكل مليح. صحيا وماديا. وماديا ولا جيبك ما شاء الله، ما عندكش البرشا عندك شوية، ما يخليكش تمد يدك، ما يخليكش مستحق. وقت تاخذ شهريتك نروح لداري نكره الدنيا كذا، ريقل داري. هذه هي بنتي، بعد ما تريقل دارك تبدا امورك يعني. باش تنصح مسيو العبيد اللي مازالت ما تجاوزتش المحنة هذايا نتاع شرب الخمر؟ ننصحو توب بالربي، هذه هي النصيحة الوحيدة. خاطر كي توب الربي الموبقات هذوما الكل تتنحى. معناها كيفاش ينجم ينقص من الاول، كيفاش يبطلوا؟ تماشي ينقص، مش كيما لغة الدخان كيف باك وابز السواقر، لا لا، يا ابيض يا اسود. يا تبطل يا لا. نحيه يا كمل فيه، هذه لغة صحيح. نشرب مثال 20 كعبه مثال بير، اليوم نشرب 5، لا لا. ما لازموش ينقص هكاك، ما عندوش عزيمة. شيء هي باش تشرب 5 باش يجي صاحبك عمرك ما ريت والله يكبش فيك، ابقى تولي ترجع كالعادة، يا نحيه يا كمل فيه. وباش نحيه حاجة برك، يا ربك سبحانه وتعالى يقول لك الصلاة تنهي على الفحشاء والمنكر، ابدا صلي والشيء هذا يتنحى. يعطيك الصحة مسيو، نخلي لك كلمة الختام. خويا نشكركم وبارك الله فيكم، وربي يعطيكم الوقت الطيب، وان شاء الله انتم قدوة تونس، ان شاء الله ربي يصلح رايكم. هذاك يقول عايش بنتي.